اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين اللهم إنك ترى ما نزل بنا في غزة من الأحوال يا ذا الجلال والعزة يا ذا الجبروت والعزة اللهم أعز أهل غزة اللهم أعز أهل غزة اللهم فرج عن أهل غزة اللهم فرج أهل غزة اللهم انصر أهل غزة اللهم داوي جريحهم اللهم اشف مريضهم اللهم تقبل شهداءهم اللهم ارحم ميتهم اللهم اجعل لهم وللمسلمين فتحا قريبا يا الله اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان واخذل الشرك والمشركين واخذل اليهود والنصارى والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم احفظ المسجد الأقصى اللهم احفظ المسجد الأقصى اللهم احفظ المسجد الأقصى اللهم لا ترفع عن ماء اليهود اللهم لا ترفع لأعدائك فيهم راية اللهم لا ترفع لهم فيه راية واجعلهم عبرة وآية ولا تجعل فيهم غاية اللهم انصر على أعدائنا يا الله ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الظالمين وانصرنا على القوم اليهود والنصارى والمشركين اللهم حرر المسجد الأقصى اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين اللهم اغفر لنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم اغفر لحجنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام اللهم من توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى